السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم مولاي يا أحباب، أتمنى يا رب تكونوا بخير. أهلا بكم أحمد صالح وبلقاء جديد في صناعة المحتوى الاحترافي في برنامج مايكروسوفت باوربوينت. بلقاء اليوم رح نتعلم تصميم احترافي انفوغراف كمربعات الاختيارات بطريقة جدا احترافية وجميلة مع برنامج باوربوينت. وتلبية لرغباتكم رح نقدم الشرح لواجهة باوربوينت باللغة العربية، وأيضا بانتظار تفاعلكم لحتى نبدأ بتقديم السلسلة الخاصة بتصميم مشاريع احترافية بمحاكاة القصص والألعاب وأفلام الخيال العلمي بالعموم، بتساعد بإعطاء هوية بصرية جديدة وحصرية واحترافية كصناعة محتوى بالعموم في برنامج باوربوينت. من خلالها ممكن تصمم حلقات بحث، ممكن تصمم دروس تفاعلية أو تعليمية، حقائب تدريبية، مشاريع تخرج، أيا يكن المحتوى اللي أنت شغال عليه بإمكانك تصمم قوالبك على هذا الأساس. فتكرما بانتظار منكم أيضا التفاعل على هذا الفيديو، على الأقل يصل معنا إلى نسبة مشاهدة لا بأس فيها وتفاعل لا بأس فيه لحتى نبدأ بسرد هذه الأفكار. ويلا حتى نتوجه إلى برنامج باوربوينت لنبدأ بلقائنا المتميز لهذا اليوم. أهلا بكم أصدقائي مرة تانية. مثل ما أنا شايفين احنا الآن في واجهة باوربوينت وباللغة العربية. رح نتوجه إلى قائمة إدراج، ومن الأشكال رح نختار شكل المستطيل. رح أرسم بحيز معين وليكن معنا مثلا بهذا الحيز برسم معي مستطيل وبختار له يكون عندي يا بدون إطار. رح ننقر باليمين ونتوجه إلى تنسيق الشكل عشان نختار له تعبئة متدرجة. نتوجه إلى خيار التعبئة، منفعل تعبئة متدرجة ونحذف النقاط الموجودة وأترك فقط نقطتين. راح اختار العلامة الأولى تكون معي من هذا اللون، والعلامة الثانية بختارها تكون معي من هذا اللون. نتوجه إلى الاتجاه ونختار يمين يسار لحتى نحصل الآن على هذا التدرج. نتوجه إلى قائمة إدراج، ومن أشكال رح نختار المستطيل ذو الزوايا المستديرة وبنقر مع السحب عشان أرسم مساحة ولتكن معي بهذا الشكل. طبعا بهذا المقبض فيني أنا أنقر وأسحب عشان نقلل من انحناءات الزوايا للشكل وخلي يكون معنا وليكن بهذا الشكل. بختار له بدون إطار، وبنتوجه إلى خيار التعبئة، أيضا نختار تعبئة متدرجة. رح ننقر على أول علامة تلوين وبنختار اللون يلي قريب إلى اللون الأبيض أعلى منه بدرجة، واللون الثاني بختار لون أبيض. من نفس البندل اللي نحن شغالين عليه بتنسيق الأشكال نتوجه إلى التأثيرات وبنختار أحد أنماط الظل وليكن عندي على سبيل المثال بهذا الشكل. فيك تتحكم موضوع شفافية ونزيد الضبابية شوي وليكن معانا مثلا بهذا الشكل. بختار من الشكل كنترول زائد دي يعني نسخة تانية، بلغي منه الظل وبلغي منه التعبئة، بختار بلا تعبئة، ومن خط الرسم نختار خط متدرج. كمان رح أزيل نقطتين. النقطة الأولى بختار وليكن معي مثلا هذا اللون، والنقطة الثانية تكون معي مثلا من هذا اللون. رح نتوجه إلى العرض وبزيد بالسماكم وليكن معي مثلا بهذا الشكل. من الاتجاه رح اختار يمين ويسار، بضغط كنترول مع الشيفت ومنصغر بالشكل حبة وبنسحبه إلى منتصف الشكل الأول بالضبط. نتوجه إلى قائمة الإدراج، ومن أشكال رح نختار المستطيل، بنقر مع سحب عشان أرسم مستطيل وأنكى بمساحة كبيرة شوي ريثما نعالج موضوع النقاط وبعدها منصغره بما يتناسب مع رسمتنا. راح اختار لهذا الشكل طبعا بدون إطار، وبجعل التعبئة تعبئة متدرجة بنفس الأنماط اللونية يلي أخذناها. راح نكبر شوي وبنقر باليمين وبتوجه إلى تحرير النقاط. راح أنقر على أول نقطة وباخد الساعد وبسحبه للأسفل شوي، وبختار النقطة الثانية وباخد الساعد وبنسحب للأسفل شوي مشان يكون عندي ريال انحناء متساوي ومتناسق. نفس المبدأ النقطة الثالثة برجع بنقر وبسحب عشان أعمل التفاف خارجي، وبنقر على النقطة الأخيرة وبنجلس الانحناء عشان يكون معنا متناسق بالضبط. رح نصغر الآن الرسمة وبسحبها على هذا المكان، ورح نصغر رسمتنا بما يتناسب مع الرسمة اللي احنا شغالين عليها، وبنضع المستطيل او الرسمة او المستطيل اللي عدلناه بحيث يكون مثل ما احنا شايفين متناسق مع الرسمة بالضبط. نتوجه الى قائمة ادراج، ومن اشكال رح نختار المثلث قائمة الزاوية وبنكر مع السحب عشان ارسم المثلث، وهذا المثلث رح يكون بمحاكاة الظل.
رح نختار الألو بدون إطار ونجعل التعبئة باللون الأسود، وبنصغر من حجم المثلث بما يتناسب مع رسمتنا. رح نسحب على هذا المكان، نعمل التقاطع بهذا الشكل. تمام يا أصدقاء. بنعطي إرسال إلى الخلف عشان ما يبان معي أي حد بالرسمة، وبناخد لليسار شوي لأني عشان ما يصير معنا أي تقاطع بالحدود ويبان معنا فراغ بالرسم. بختار منه كنترول زائد دي يعني تكرار، وبتوجه إلى الاستدارة وبنختار انعكاس أفقي. راح نسحب الشكل إلى الطرف الآخر بالضبط ويكون معنا بهذا الشكل. وأيضا ما بنسى أعطي نقل إلى الخلفية، وبستعين بالأسهم من لوحة المفاتيح لأضبط موضع رسمتنا بالضبط. بيكون حصلنا على إطار جميل جدا للعناوين. رح نحدد الأشكال كاملة وبضغط على مفتاحي كنترول زائد جي عشان نعمل الجروب. بضغط من لوحة المفاتيح كنترول مع الشيفت وبنكر مع السحب لأرسم شكل تاني، وأيضا كنترول مع الشيفت وبنكر مع السحب عشان أرسم شكل ثالث. ممكن أختار مكان معين للشكل الأول، لأن بحدد الأشكال الثلاثة وبتوجه إلى تنسيق الشكل، ومن محاذاة بنختار توزيع أفقي لحتى البرنامج يساعدني بتوزيع الأشكال. رح نفوت إلى داخل الرسمة الثانية ونعدل فقط على الألوان. راح أختار اللون الأول من الألوان اللي كنت أنا محددها من قبل، عندي هذا اللون، واللون الثاني اختيار اللون وبنختار هذا اللون. نفس المبدأ، عندي الإطار أو عندي الحدود، كمان برجع بختار قطارة الألوان أو اختيار الألوان وبختار هذا اللون، واللون الثاني من اختيار الألوان برجع بختار هذا اللون. الشكل الثالث نفس المبدأ، بجي على اللون الأول من اختيار اللون بختار هذا اللون، واللون الثاني من اختيار اللون بنختار هذا اللون. نفس المبدأ الإطار بعدل على نفس الألوان تماما، واللون الثاني من اختيار اللون نختار هذا اللون. راح نحدد الأشكال الثلاثة، بضغط مفتاح الشيفت وبنسحبهم إلى الأسفل تقريبا عشان يكونوا بمنتصف الرسمة يلي هي بالأسفل. نتوجه إلى إدراج، ومن أشكال بنختار شكل بيضاوي. أضغط مفتاح الشيفت وبنكر مع السحب عشان أرسم شكل بيضاوي يكون معي بهيدي الحتة بالضبط، ويكون بمنتصف الشكل تقريبا، يكون معي بمنتصف الشكل. بختار للشكل بدون خط رسم، والتعبئة بنختار تعبئة متدرجة، وأيضا بختار نفس الألوان اللي اخترناها للشكل نفسه. هذا عندي اللون الأول، وبجي إلى اللون الثاني نختار اختيار لون وأخذنا اللون الثاني. بضغط على كنترول زائد دي وبطابق الدائرتين فوق بعضهم البعض. بضغط كنترول شيفت وبنكر وبسحب للداخل وبغير اللون إلى لون أبيض تماما مثل ما أنا شايفين بالضبط. رح نكبر، بضغط كنترول مع الشيفت وبحكم المساحة تماما عشان فقط أنا أحصل على هذا الإطار. إذا حبيت يكون في عندك تأثير الظل، الموضوع أيضا يعطيك شيء جميل للغاية. هذا الظل مثل ما شفنا ممكن أغير موضوع الشفافية شوي وأزيد الضبابية بعض الشيء. بنحدد دائرتين، بضغط كنترول زائد جي من الكيبورد، بضغط كنترول مع الشيفت وبنكر مع السحب لحتى أنا أنسخ نسخة ثانية إلى الشكل الثاني، وأيضا كنترول مع الشيفت وبنكر وبسحب عشان أنسخ نسخة ثالثة إلى الشكل رقم 3. الشكل رقم 2 فقط رح ننكر على الشكل الخارجي هذا، ورح نغير أيضا بالألوان. باجي إلى اللون الأول نختار اللون، واللون الثاني من اختيار اللون. الشكل الثالث نفس المبدأ، بجي بختار اللون الأول وبنكر على اللون الثاني وبنغيره بنفس الطريقة. رح نحدد الأشكال الثلاثة بعد ما عملناهم جروب طبعا، وبرجع بعمل ظل بطريقة عكسية وليكن معي مثلا بهذا الشكل. بنزيد ضبابية فقط حتى إضافية لحتى نعمل منطقة العزل مع الخلفية. بنتوجه إلى إدراج، ومن أشكال رح نختار الخط المستقيم وبنكر مع السحب لأرسم خط مستقيم طبعا مع مفتاح الشيفت يكون معي تقريبا بهذه المساحة. بختار له لون أبيض وبنعطي سماكم وليكن معنا على سبيل المثال بهذه السماكم. جميل. وبنختار إرسال إلى الخلفية وبعطي إحضار مستوى واحد إلى المقدمة فقط عشان يكون معنا أمام هذا الشكل. عشان نميزه عن موضوع الخلفية خلينا نختار لون آخر للخلفية وليكن معي مثلا بهذا اللون. هذا هو الخط اللي نحن قمنا برسمه. رح نتوجه إلى إدراج، ومن أشكال رح نختار هذا الشكل الجميل. أضغط مفتاح الشيفت وأنكر مع سحب لأرسم هذا الشكل لحتى نكبر شوي ونبدأ بالتعديل عليه حبة حبة. طبعا مثل ما شايفين هذا الشكل كيف يعطيني تحريك للزاوية إما للداخل أو للخارج. راح أختار معي الشكل وليكن بهذا المظهر.
ممكن من خلال المحاذاة ومن استدارة، ومن خيارات الاستدارة بختار استدارة بنسبة 45 درجة. طبعا بنختار له بدون إطار والتعبئة تكون معاي باللون الأبيض. خلينا نصغر الآن شوي رسمتنا ونصغر العرض طبعا مع مفتاح الشيفت، وبنكر مع السحب وأضع رسمتي بهذا المكان. خلينا نكبر شوي عشان نشوف بالضبط الجمالية يلي حصلنا عليها. خلني أعمل تكرار، بضغط كنترول طبعا وبنكر مع السحب، وخلني أعمل ديبليكيت أي تكرار، وخلني أعمل استدارة بانعكاس أفقي تام وأطبق الشكلين فوق بعضهم البعض تماما. بحدد وبختار كنترول زائد جي من الكيبورد وبنكر مع السحب لحتى أضع الأشكال بهذا المكان وأحصل على هذا المظهر الجميل. بضغط كنترول مع الشيفت وبنكر مع السحب لحتى إيش نحن نختار رسمتنا أو نوضع رسمتنا بين الشكلين التاليين. الشكل هذا بختار منه كنترول زائد دي، طبعا رح نعمل له انعكاس وبنكر مع السحب إلى الجهة المقابلة تماما. خلينا نكبر ونضبط الموضع بالضبط لحتى نحصل على تدرجات جميلة وبأفكار جدا بسيطة في البرنامج. بتوجه إلى أدراج وبرجع كمان من أشكال مختار خط المستقيم، بضغط مفتاح الشيفت وبنكر مع السحب للأسفل لأرسم قطعة مستقيمة منلونة باللون الأبيض، وبناخد سماكم يكون معقولة لكن أقل شوي من اللي اخترناها. ممكن أضع المستقيم أو القطعة المستقيمة بهذا المكان تمام. أضغط كنترول مع الشيفت وبنكر مع السحب لأرسم منها قطعة تانية. بتوجه إلى أدراج ومن أشكال بنختار شكل بيضاوي، بضغط مفتاح الشيفت وبنكر مع السحب عشان أرسم دائرة بهذا الحجم. بختار لها بدون إطار والتعبئة باللون الأبيض وبنكر مع السحب وبسحبها إلى عند القطعة المستقيمة بهذا المكان بالضبط. رح نكبر شوي، بضغط مفتاح الكنترول مع الشيفت وبنكر وبسحب للداخل عشان احنا ايش فقط نصغر الرسمة تمام. بضغط الآن كنترول مع الشيفت وبنكر مع السحب لحتى أعمل منها نسخة تانية تكون في الجهة المقابلة إلى بالضبط. رح نحذف الألوان الموجودة، بتوجه إلى أدراج ومن وورد آرت بنختار أحد أشكال الوورد آرت. طبعا رح نضيف الأرقام وليكن عندي 01 بداية رح نبدأ بترقيم الأشكال، وبنختار لها بدون ظل، بنعمل بولد وبنكبر حجم الخط شوي تمام، ونبحث عن خطوط يكون فيها نمط الخط عريض. خلينا نختار نوع خط مناسب وارجع لكم. طبعا نحن محددين على مربع النص او شكل وورد ارت اللي بيحتوي معي الرقم، وبتوجه من خيارات تنسيق الشكل الى خيارات النص. بختار له الان بلا تعبئة وبتوجه الى اطار الرسم وبختار خط متصل وبنختار وليكن عندي اللون الازرق. ربما اذا حبيت تعطي بعض السماكة شوي وبنكر مع سحب لاخذ الشكل الى هذا المكان. طبعا بتوجه لتنسيق الشكل وبنختار ارسال الى الخلفية عشان الارقام تكون معنا بخلف الاشكال بالضبط. بضغط على كنترول مع الشيفت وبنكر مع السحب لعمل نسخة تانية بنفس التساوي تماما الى الشكل الثاني، وبنغير الرقم الى الرقم 2 ونفس المبدأ بعطي نقل الى الخلفية. بضغط كنترول مع الشيفت وبنكر مع السحب وبختار رقم 03 وكمان بعطي نقل إلى الخلفية. بيكون حصلنا على تعداد جميل واحترافي. نتوجه إلى أدراج ومن أيقونات رح نجلب 3 أيقونات يكونوا مناسبات للأفكار ضمن العرض التقديمي، وبنحدد 3 أيقونات. عندي ولتكن أيقونة واحدة، عندي 2، وعندي وليكن خلني أختار 3 ونعطي إدراج. الأيقونة الأولى بنحطها بهذا المكان، والأيقونة الثانية بهذا المكان، والأيقونة الثالثة تكون معنا بهذا المكان. رح نتوجه إلى قائمة الإدراج وبنختار شكل وورد آرت وبنضع أي نص افتراضي وليكن معنا مثلا هذا الشكل. خلني أرجع إلى الشريط الرئيسي وبنختار الأحرف تكون عندي إياها كبيرة، بلغي الظل، بختار بولد وبنصغر شوي بما يتناسب كحجم هذا المكان تمام يا أصدقاء. بختار كنترول زائد دي مربع نص آخر ونكتب معادلتنا الشهيرة هي اللوريم، بنفتح القوس وبناخد وليكن عندي 2.4 وبضغط على انتر لحتى استعين ببعض النصوص الافتراضية من البرنامج. طبعا بضغط كنترول مع الشيفت وبنصغر المساحة تمام. الآن إذا كان في عنا فقرات إضافية رح نقوم نحن بإزالتها وبنسحب النص يكون عندي إياه بهذا المكان.
بحدد العنوان الفرعي طبعا مع عنوان الفقرة مع النص، وبختار كنترول زائد جيم، بضغط كنترول مع الشيفت وبنسحب إلى الشكل الثاني، وكنترول مع الشيفت وبنسحب إلى الشكل الثالث. بنتوجه إلى إدراج، ومن وورد آرت بنختار شكل إضافي وبنكتب أي عنوان تجريبي فقط لا غير. بنفس الطريقة بتوجه إلى الشريط الرئيسي وبنعمل بولد وخلنا نلون باللون الأبيض، وبنختار الأحرف كلها كبيرة وبنصغر حجم الخط بما يتناسب مع المستطيل الخاص بالعنوان. بضغط كنترول مع الشيفت طبعا، وراح اختار يعني نسختين للعنوان لهون ونسخة ثالثة للعنوان لهون. واخيرا بنتوجه الى ادراج وبنختار احد اشكال وورد ارت وبكتب العنوان الخاص بالسلايد بالعموم. بتوجه الى الشريط الرئيسي، بلغي الظل، نختار بولد، وربما تختار نوع خط. هلا رح نشوف كيف نختار الوان خطوط نفس العائلة. نختار احرف كبيرة، رح نصغر شوي الخط بما يتناسب مع شريحتنا. بجعل بالمنتصف وبنتوجه إلى خيارات الشكل. طبعا عندي الإطار بختار له بدون إطار، والتعبئة بنختار تعبئة متدرجة وتكون معي من نفس العائلة اللونية اللي نحن اشتغلنا عليها، يعني فينا نقول الهوية البصرية للسلايد بالعموم. وإذا حبيت أنك تعمل ظل للنصوص فالموضوع يعطي جمالية رائعة للغاية. خلني فقط أنا أرجع الحجم شوي وأيضا المسافة كمان حبة عشان نحصل على طابع جميل للعنوان. طبعا يمكن إضافة أي وصف إضافي للنصوص. خليني أنا أختار وليكن معي مثلا لون باللون الأبيض وناخد نص أقل شوي، وليكن معنا مثلا هذا الشكل. نسحب النصوص على هذا المكان، نضغط كنترول مع الشيفت وبنكر مع السحب لحتى نعمل تكرار للنص. إذا حبيت أنك تزين الخلفية طبعا عندك خامات لونية من أي موقع أنت حصلت عليها. خلينا نجرب مثلا نعبئ بصورة معينة، نختار إدرار صور من الملف. فأنا كنت أستخدم بعض النماذج اللونية، خلينا نجرب أحد هذه النماذج وليكن معي مثلا اختار هذا الشكل. تمام. والآن نحن لما نشغل شريحتنا رح يكون معنا التصميم الانفوغراف الجميل في برنامج باوربوينت لتقديم الأفكار بطرق جدا بسيطة ونتائج احترافية. أصدقائي، لطلب أي ملفات أعمال أو لطلب تنفيذ مشاريع أي يكن المشروع اللي أنت بتشتغل عليه، نتشرف من خلال خدمة الانتساب تقديم لكم كافة خدماتنا من خلال التصميم للمشاريع بالعموم. وأيضا لطلب هذه الملفات المستوى الأول في خدمة الانتساب في قناة عالمكم تتيح لك طلب كل ملفات الأعمال المقدمة ضمن القناة. أترككم برعاية الله وألقاكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.